ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، صلاة تفرج بها الهم وتزيح بها الغم وتسدد بها الدين وتحقق بها الامين. اللهم امين يا رب العالمين. النهارده بقى يعني عايزين بقى ايه، نعمل حاجه كده حرشه. تمام، مفيش طبعا احرش منها. انتوا طبعا اكيد عرفتوا هي ايه. هنعمل مع بعضنا شويه مسقعه كده تستاهل بقكم بجد. انا المسقعه بتاعتي بعملها بالطريقه اللي انتوا هتشوفوها ديت. انا طبعا البتنجان قطعته وغسلته وحطيت عليه شويه ملح، سبتهم كده ايه يعني يتملحوا كده، وتنزل يعني الميه من البتنجان بتاعها عشان خاطر ايه ما تشربش معانا زيت كتير. تمام. طبعا انا هنا هقلي البتنجان زي ما انتوا شايفين. وهعمل بقى التسبيكه بتاعه المسقعه بتاعتي. انا بحب ان انا اعملها تمام زي ما انتوا شايفين كده. بحط الثوم وبحط بعد ما الثوم يتحمر معايا يصفر يعني يبقى لونه ذهبي كده، بروح حاطه حبه خل، وبعد كده بروح ضايفه الطماطم. بعد كده هضيف التوابل بتاعتي. انا بحط فلفل اسود والكمون وشويه بابريكا. تمام. والملح بتاعنا نظبطه كده ونسيبها ايه على النار كده لغايه ما ايه ما تتسبك معانا. واول ما تتسبك كده الزيت بتاعها يظهر معانا، يبقى كده ايه التسبيكه بقت تمام معانا. تمام. ودلوقتي بقى طبعا انا بقلي شويه كمان، وبعد كده هروح قليه بقى البطاطس عشان انا بحب اضيف لها برده بطاطس كده ايه برده بتشرب عارفين انتوا الطماطم يعني مع البتنجان كده بتبقى فيها حميان شويه. البطاطس لما بتحطوها فعلا بتخلي طعم المسقعه بيبقى حلو جدا، وبتقلل شويه من الحديه بتاعه الحميان بتاع المسقعه. تمام. هنا انا خلصت اهو المسقعه زي ما انتوا شايفين. هروح ضايفه بقى الطماطم اللي انا عملتها وسبكتها معاكم. تمام. وطبعا كنت قاليه فلفل اهو حطيته. طبعا هي كده كلها مستويه وكل حاجه، بس انا بحب اخدها على في الفرن كده لغايه ما ايه وتاخد وش كده حلو، وبعد كده بنروح ايه واكلينها. وعايزه اقول لكم بتبقى زي العسل فعلا. بقى تاني يوم بقى انا بموت فيها، يعني انا تاني يوم اكلوني مسقعه. يعني اول يوم ده باكل شويه كده، بس تاني يوم ده بصوا بقى بنزل عليها مش قادره اقول لكم ببقى عامله ازاي. عشان كده بحب اعملها بالزياده شويه. بس هو ده الفيديو بتاعي النهارده، يا رب يعجبكم. ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك والشير والاشتراك عشان كل جديد يوصل لكم. لو حابين تشوفوني تاني، سلام.